تشوفون هاي القعدة الحلوة وهذا الجمال، باعوا هاي البانوراما وهاي الفخامة، باعوا هاي الفخامة لاني وقعدتي. حزروا يا سيارة هذه، ايش تتوقعون؟ من عائلة البستيون. شوفوا الداخل مالها. هاي عمي هاي السيارة مالتنا، هاي الداخل مالتها، وهاي البانوراما الحلوة. بستيون B70، ضمان 5 سنوات، صيانة مجانية، جير تويوتا، محرك ألماني. وخلينا نشوفها من الخارج. هاي سيارتنا، خلينا نشوفها من الخارج، من الصانع الصيني الفاو جروب. هاي هي البستيون، قسط 615,000 دينار، عروض على النقد، وسيارتنا ضمان 5 سنوات، الإحسان للسيارات، التسجيل مفتوح، العنوان ديالى بعقوبة قرب المجسم.